الكلام ده هيزعل ناس كتير، بس الاوفر بتاعك مش الدرجه دي مهم. معظم البيزنس اونر حاليا مستخبين ورا كواليس، بيحاول يظبط البرودكت المثالي، يزود بونسز، يضيف جارانتيز. بس الواحد حرفيا في اخر سنتين شاف اوفرز بمفهوم الاوفرز اللي احنا نعرفه يعتبر اوفرز تعبان، حرفيا بتطبع ملايين شهريا. وفي اوفرز تانية من المفهوم بتاعنا برضه نقول عليها مثاليه، ما بيضيفش ولا مليم، خصوصا لو انت في اول البيزنس بتاعك. حتى لو الاوفر بتاعك 10 على 10، لو مفيش حد سامع عنه مش هيبيع. فبدل ما تقعد تعصب نفسك عشان تطلع الاوفر بتاعك كامل متكامل، حاول تبني اوفر كويس بما فيه الكفايه، وبعدين ركز على ازاي تسوق. الماركتنج هو اللي هيوريك، التسويق هو اللي هيوريك الناس عايزه ايه فعلا، وهذا الاوفر بتاعك فعلا بيلمسهم ولا لا. ولما الفلوس تبدا تدخل وقتها فعلا تظبط المنتج. والاهم الماركتنج هو اللي بيبني الثقه فعليا. الناس في 2025 واللي جاي ما بتشتريش البيرفكت اوفر، هي بتشتري عشان بس واثقه في الشخص اللي بيبيع الاوفر. والثقه بتحتاج وقت عشان تتبني، ما يقارب 7 ساعات من التعرض الحقيقي للمحتوى بتاعك. انا ما بتكلمش هنا على 7 ريلز مدتهم 30 ثانيه، انا بتكلم فعلا محتوى حقيقي زي بودكاست او لونج فورم، كلام فعلا طالع من القلب للقلب للشخص اللي بيتفرج. فانت عندك تيك توك وانستجرام على سبيل المثال، المفروض يكون المنصات الاساسيه بتاعتك عشان تجيب الانتباه. ساعه ما تجيب الانتباه ده بتحوله كل اليوتيوب، لان على اليوتيوب تقدر فعلا تبني الثقه الحقيقيه مع الشخص اللي بيتفرج عليك. عشان كده بقول لك الماركتنج بتاعك هو حرفيا البيزنس بتاعك. ولو عاوز نفس السيستم اللي بستعمله مع العملاء على اليوتيوب عشان نحول المشاهدات من مجرد مشاهدات لحرفيا ليدز، اكتب واي تي في الكومنت وابعت لك السيستم كامل.